Bonjour, aujourd'hui on va traiter le domaine de définition des fonctions rationnelles. يعني غنحاول نحل المشكل تاع الدوال الجذرية، الدوال اللي فيها مقام. متفقين؟ On commence par le cas plus simple. ديجا درنا بحالها x ناقص واحد على x ناقص جوج. هنا عندي مقام، أنا كنشوف غير المقام. عندي مقام دونك غندير t دو f1 كتساوي x كتنتمي ل r بحيث المقام شنو؟ x ناقص جوج، دونك x ناقص جوج خاصها تكون ديفيرون دو زيرو. كنزيد المعادلة هنا x ناقص جوج ديفيرون دو زيرو، كنحاول نلقى ليها الحل. ملي كنقولك نلقى الحل سافودير خصني نلقى x شحال كتساوي، دونك x doit être différent à 2. جبت موان 2 هنا، يعني عندي بروبليم في لو نومبر 2. إلا بغيت ندير لا دروات موان لانفيني بلس لانفيني 2. لا دروات ماشي مطلوب غير بوغ فاسيليتي لي شوز. دونك غناخد دي دو اف 1 اش كيساوي من موان لانفيني حتى ل 2 union أو الاتحاد، ومن جوج بلس لانفيني. Ça marche. نديرو F1 F2 عندي x plus 2 x au carré plus 1 على x au carré moins 2x. donc d de F2 اش كتساوي x كتنتمي ل R bien sûr avec quoi la condition donc x au carré moins 2x doit être différent à 0. كنزل هادي x au carré moins 2x doit être différent à 0. عندي معادلة عادية وخصني نلقى ليها الحل. نقدر نحسبها بالدلتا، مي عندي لو سي ايكال زيرو، دونك انا نقدر نفاكتوريزي. لا فاكتوريزيت باكس غتخرج لي اكس عامل اكس موان دو، نحطوها تساوي زيرو باش نعرفو كيفاش نخرجوها. دونك عندي اكس ايكال زيرو او اكس موان دو ايكال زيرو، يعني اكس ايكال زيرو او اكس ايكال دو. لي سوليسيون هما زيرو و دو. هاد لي سوليسيون كنلقاهم باش نحيدهم. كيف درت هنا؟ لقيت جوج حيدتهم من الدومين ديفينيسيون، نفس القضية هنا. دونك يكون عندي موان لانفيني زيرو دو بلس لانفيني. شحال غيكون عندهم انترفال؟ تلاتة، واحد جوج تلاتة. دي دو اف دو من موان لانفيني حتى لزيرو انيون من زيرو حتى لدو انيون ومن دو حتى بلس لانفيني. هذا هو الدومين ديفينيسيون تاع الدالة. شنو درت؟ خديت المقام حطيته سو فورم دون ايكواسيون، لقيت لي سوليسيون وحيدتهم من ار. علاش؟ حيت لي سوليسيون اللي هما زيرو و دو الى عوضتهم هنا غنلقى زيرو في المقام، وانا باغي المقام يكون ديفيرون دو زيرو. نفس القضيه غنديرو اللوكا الثالثه اللي هي اف 3 دو اكس اش كتساوي 3 اكس بلس 4 على 3 اكس او كاري موان 5 اكس موان 2. عندي مقام دونك فونكسيون راسيونيل ديال الجذريه. دي دو اف 3 اش كيساوي اكس كتنتمي ل r بحيث المقام شنو هو 3 اكس كاري موان 5 اكس موان 2 بلوتو، خاصها تكون ديفيرون ا زيرو. كنزل ليكواسيون اللي هي دو دوزيام دوغري 3 اكس كاري موان 5 اكس موان 2 ايكال زيرو او ديفيرون دو زيرو نفس لا مانيير. عندي ايكواسيون دو دوزيام دوغري خصني نلقى لها لي سوليسيون ديالها باش تري بيان بالدلتا. الدلتا تساوي بي كاري موان 4 اس ا كتساوي 3 بي كتساوي موان 5 و سي كتساوي موان 2. دونك سي موان 5 au carré moins 4 fois 3 fois moins 2. إلا حسبتوها غتلقاها 25 زائد 24 كتساوي 49. تماخ الدلتا كتساوي 49. لقينا الدلتا بوزيتيف، دونك شحال عندها من حل؟ جوج. اكس ان كتساوي موان بي موان غاسين دو دلتا على جوج ا، يعني موان بي اللي هي 5 موان غاسين دو دلتا اللي هي 7 على جوج في 3 اللي هي 6. 5 ناقص 7 سي موان 2 على 6 اللي هي موان 1 سيغ 3. x2
موان بي بلس راسين دو دلتا على جوج أ اللي هي 5 بلس 7 على 6. 5 بلس 7 سي 12 sur 6 سي 2. كاع هادشي اللي درت هنا ليسونسيال هو انني نلقى لي دو سوليسيون. ملي كنلقى لي دو سوليسيون جو في لا ميم شوز، كنحاول نحيدهم. عندي موان لانفيني بلس لانفيني، كنحاول نحطهم في الاوردر باش ما نتلفش. موان 1 sur 3 و 2. دونك maintenant بقى لي نكتب الدومين ديفينيسيون دي دو اف 3 شنو هو. من موان لانفيني حتى موان 1 sur 3 اونيون، من موان 1 sur 3 حتى ل 2 اونيون، ومن 2 حتى بلس لانفيني. دونك جو بونس كو غادي نكون درت كاع لي كا ديال المقام، معادلة من الدرجة الأولى، ومعادلة من الدرجة الثانية بلا دلتا، ومعادلة من الدرجة الثالثة بدلتا. ميرسي.